بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات كو ال. اليوم غادي نشوفوا هذا التمرين هذا اللي هو التمرين رقم 2 بالنسبه ليكزامان ديال 2017 2018 في ستيبني ملال اللي كنتحط عليه 5 ديال النقاط. صافي في الكورون التيرناتيف سينسيداد في السيركوي الكتريك. قالك سوا لو شيما دو لا فيغور نيميرو 2 لا فريكونس دو لا سورس دو طونسيون اي 50 هرتز. A, exprimer le circuit dans le domaine complexe en remplaçant chacun élément par son modèle complexe. بالنسبة ل B, calculer l'impédance complexe équivalent entre A et B. C, calculer le courant I complexe modèle complexe de I de T. بالنسبة لآخر سؤال اللي هو D, قالك on déduire l'expression de courant I de T. وهنا هذا هو الشيما ديال الفيغور نيميرو 3. صافي. اذا غنخدموا على هذا الفيكور هذا. قالك في الاول اذا هنايا نجيب واحد الورقه. هذا رقم واحد. شنو قالك؟ قالك اكسبريمي لو سيركوي دون لو دومين كومبلكس اون كومبلاسون شاكان اليمون باغ سون موديل كومبلكس. كومبلكس يعني نعوض كل بوبين كل ريزيستون كل كوندنساتور باش بلامبيدونس. هذا هو الموديل كومبلكس. امبيدونس المكافئه ليه، يعني نحسبوا الامبيدونس المكافئه ليه. اذا نجيو دابا نشوفوا. ها هو عندي السيركوي هنايا. حنا غادي نبدلوه كل ريزيستون كل كوندنساتور كل حاجه ب لامبيدونس اللي كتكافئ. اذا هنا عندنا المولد ديالنا اللي هو ديال طونسيون التيرناتيف سينسيداد. اذا بالنسبه لهنا ها هو بلس الفوق موال لتحت. المهم عندنا واحد الريزيستون تبقى ريزيستون حيت زاد ار. اذا ريزيستون تبقى ريزيستون كتبدلش هي جوج اوميغا. بالنسبه للبوبين كتبدل بلامبيدونس اللي غنسميها شحال عندي من بوبين؟ عندي وحده زد ال. كانوا بزاف نسميها زد ال 1 زد ال 2. عندي ريزيستون كتبقى هي الريزيستون حيت لامبيدونس الريزيستون هي ريزيستون. بالنسبه للكوندنساتور غنعوضو بلامبيدونس المكافئه ليه اللي هي زد سي. ما درت والو. صافي. اذا هذا هو المكافئ ليه. بقى لينا نكتبو دابا غير المعطيات ونحسبو هاد زد ال وزد سي. اذا بالنسبه لهنايا كاينه 48 كوسينوس 314 تي. بالنسبه لهنا زد ال شنو هي زد ال؟ راه هي جي ال اوميغا. بالنسبه ل هنا شنو عطاونا؟ 0.01 يعني هي جي 0.01 اوميغا. شنو القيمه ديال اوميغا؟ اوميغا هي اللي مضروبه في الطين. راه دوينا عليها في الكور هي 314. حتى الا ما جبدتيهاش من هنا ممكن تجبدها من الفريكونس اللي عطاك في الاول. انا راه قالك دو لا سورس دو طونسيون 50 هرتز. الا بغينا البولزاسيون انطلاقا من الفريكونس، البولزاسيون كتساوي لنا دو بي في الفريكونس. ايوا دو بي في 50 هي جوج في 50 100 و100 في بي هي 3.14 يعني 100 في 3.14 هي 314. هادشي الا ما عرفتيش تجبدها مباشره من هنا. صافي. يعني البولزاسيون راه هي 314. اذا هنا في 314 يعني زد ال شنو كتساوي لينا؟ 0.01 فوا 314. شحال كتخرج لينا؟ 3.14 جي. اذا هادي هي زد ال. بقات لينا زد سي حيت خصني نعطيه القيم ديالها. زد سي اش كتساوي لنا؟ هي 1 على جي سي اوميغا. دوينا عليها في الكور. بالنسبه لواحد على جي راه هي ناقص جي، وهنا 1 على ياش سي اوميغا. شنو هي السي؟ السي هي 314 عفوا اوميغا هي 314. وبالنسبه للسي ها هي عطانا القيمه ديالها هنا هي 0.01 فراد يعني مضروبه في 0.001. اذا نجي نحسبوا القيمه ديالها. هنا 1 على 314 0.001. اذا هنايا غتعطينا 3.18. اذا هنا زد سي شحال هي ناقص 3.18 حيت هنا ناقص جي يعني ناقص 3.18 جي. اذا هذه بالنسبه للزاد سي. صافي. هذه بالنسبه للزاد سي. اذا دابا نشوفوا السؤال الثاني. اذا هذا هو في الموديل كومبلكس. حنا بدلناه بلي زامبيدونس، ما بقاوش هنايا بوبين كوندنساتور وريزيستون ولات هنا ريزيستون هنايا لامبيدونس وهنا لامبيدونس. اذا دابا هذا بالنسبه ل A.
شوفوا بي قال لك كالكولي لامبيدونس كومبلكس ايكيفالون اونتر ا اي بي. اذا خصني نحدد غير ا و بي. بالنسبه ل ا و بي غنخدم هنايا. بالنسبه ل ا و بي فين هما؟ لاحظ معايا ا عطاها لي قبل الريزيستون هنا، و بي هي اللي كاينه هنا مقابله ليها، يعني لامبيدونس ايكيفالون في هاد السيركوي هذا. اذا بالنسبه ل بي نعاود نرسم السيركوي. عندي هنا ا وعندي هنا بي. هنا كاينه ريزيستون اللي القيمه ديالها 2 اوم. هنا كاينه امبيدونس اللي هي زد ال، وهنا كاينه والو. بالنسبه لهنا كاينه ريزيستون القيمه ديالها 2 اوم. بالنسبه لهنا كاينه امبيدونس اللي هي زد سي. حسبنا قيم زد ال و زد سي. دابا قلنا شنو خصنا زد ايكيفالون كومبلكس. غنبدا شويه بشويه. غنبدا بهادو بجوج. هادو راه اون سيري صافي، غنجمعهم في وحده. اذا هنايا شيما ايكيفالون. هنايا زد غنسميها زد ان. شنو هي زد ان؟ هادو اون سيري يعني الجمع ديالو 2 اوم زائد زد سي. شنو هي زد سي؟ لاحظ معايا فين هي زد سي. ها زد سي هي ناقص 3.18 جي، يعني زائد ناقص 3.18 جي. اذا هنايا شنو هي زد ان؟ يعني الايكيفالون ما بين هادو بجوج هي زد ان سميتو. اذا شنو هي زد ان؟ راه هي 2 ناقص 3.18 جي. صافي مزيان. اذا هادي بالنسبه للزد ان. اذا نجي نبدلو هاد السيركوي هذا. ها ا هنا كاينه ريزيستون 2 اوم. هنا كاينه امبيدونس زد ال. هنا كاينه بي. هنا كاينه ريزيستون 2 اوم. مبقاتش هنا مبقاتش درنا الايكيفالون، يعني هنا ولات ديك الامبيدونس اللي هي زد ان اون سيغي، يعني الجمع ديالهم بحال لي ريزيستون. هنا بقات زد ان. لاحظ معايا بلي زد ال و زد ان كي دايرين اون باراليل، ياك؟ زد ال و زد ان اون باراليل. غنعتبر واحد زد دو اللي هي الايكيفالون ما بيناتهم. شحال تكون القيمه ديال زد؟ هي الضرب ديالهم على الجمع ديالهم، حيت جوج اون باراليل. غتكون هي زد ال في زد ان صافي على الجمع ديالهم. اذا هنايا بالنسبه للزد ال شنو هي 3.14 جي، يعني 3.14 جي في اش في الزد ان. شنو قيمه زد ان؟ هي 2 ناقص 3.18 جي. وهنا لتحت شنو عندنا؟ بالنسبه لتحت عندنا الجمع ديالهم، يعني زد ال اللي هي 3.14 جي زائد زد ان اللي هي 2 ناقص 3.18 جي. صافي. اذا زد شحال كتساوي لينا؟ هنا 3.14 في 2 عطاني شي 16.28 غنحسبوها، يعني 3.14 جي في 2 3.14 في 2 اذا هي 6.28 و جي. اذا الفوق كاينه 6.28 جي. هنا عندنا 3.14 جي في ناقص 3.18 جي. جي في جي جي او كاري. جي او كاري هي موانزه، يعني كتولي لنا بلس 3.14 في 3.18 خصنا نحسبوها. 3.14 في 3.18 هي 9.98 صافي. هي 9.98. بالنسبه لتحت 3.14 ناقص 3.18 حيت عندنا بجوج فيهم الجي، يعني هنا بجوج، و 3.14 ناقص 3.18 راه هي ناقص 0.04 جي. صافي. اذا هذه بالنسبه للزد، يعني المكافئه لهاد السيركوي هذا. غنديرو بلاصه وحده اللي هي زد. صافي مزيان. اذا بالنسبه لهنا نجيب ورقه جديده باش نكملو، باش نلقاو زد ا بي. اذا دابا السيركوي ديالي كيفاش ولا؟ هنا ا، هنا كاينه ريزيستون اللي هي 2 اوم. بلاصه هادو بجوج شنو كاينه زد. بالنسبه لهنا بي. صافي مزيان.
اذا دابا شنو هي زد ا بي؟ هي الجمع د هادو بجوج، حيت اون سيري صافي هي المكافئه ما بين هادو بجوج. اذا بالنسبه لزد ا بي لامبيدونس ايكيفالون اونتر ا اي بي شنو هي؟ هي الجمع ديالهم، يعني جوج زائد زد. شنو هي زد؟ ها هي زد هي 6.28 جي زائد 9.98 مقسوم على اش؟ على جوج ناقص 0.04 جي. صافي مزيان. اذا نجي نحسبو هاد زد ا بي دابا، نبسطو شويه، يعني نوحدو المقامات وداكشي، ومن بعد ممكن الا بغينا نكتبوها على الشكل الجبري. اذا زد ا بي شنو هي؟ هنا باش نوحد المقامات، يعني هنايا جوج عامل هاد المقام هذا، يعني جوج ناقص 0.04 جي، وهنا زائد هادشي اللي اصلا هو معمل المقام 6.28 جي زائد 9.98. هادشي كامل مقسوم على اش؟ على هاد المقام اللي هو جوج ناقص 0.04 جي. اذا بالنسبه لزد ا بي اش كتساوي ليا؟ المقام هو جوج ناقص 0.04 جي، وجوج في جوج ربعة، جوج في ناقص 0.08 غتكون هي 0.0 في ناقص 0.04، جوج في 0.04 هي 0.08، يعني ناقص 0.08 جي زائد 6.28 جي زائد 9.98. إذا هنايا زد أ بي شنو هي؟ بالنسبة لربعة زائد 9.98 يعني الأعداد، ربعة زائد 9.98 راهي 13.98. هنا لتحت جوج ناقص 0.04 جي. وبالنسبة ل 6.28 ناقص 0.08 6.28 ناقص 0.08 راهي 6.2، يعني زائد 6.2 جي. صافي مزيان. اذا هذه زد ا بي، ولكن ما مكتوباش على الشكل الجبري، نكتبوها على الشكل الجبري. باش نكتبها على الشكل الجبري شنو خصني نضرب في المرافق ديال العدد اللي كاين لتحت؟ شنو هو عامه في لي نومبر كومبلكس المرافق ديال ا زائد اي بي؟ راه هو ا ناقص اي بي. صافي انا غنضرب الفوق والتحت في المرافق ديال العدد، في المرافق ديال المقام، يعني زد ا بي شنو المرافق؟ جوج ناقص 0.04 جي، راه هو جوج زائد هاد اللي كتكون مضروبه في جي كنضربها في موا، هنا كاينه موا ضربتها في موا تولي بلوس، يعني الفوق 13.98 زائد 6.2 جي، وهنا في المرافق قلنا هو جوج زائد 0.04 جي مقسوم على اش؟ على المقام جوج ناقص 0.04 جي عامل جوج زائد 0.04 جي. اذا هنايا ا ناقص بي عامل ا زائد بي. صافي ا ناقص بي عامل ا زائد بي هي ا او كاري زائد بي او كاري، قال عليه يعني جوج او كاري زائد 0.04 او كاري. اذا بالنسبه لزد ا بي شنو كتساوي لنا؟ غادي نشدو آلة حاسبة وغادي نحسبو. عندنا 13.98 في جوج، غنحسبوها 13.98 في جوج 27.96. عندنا 13.28 في 0.04 13.98 في 0.04 هي 0. يعني وهنا بالجي زائد 0.55 زائد 0.55 جي. مزيان. بالنسبة ل 6.2 جي في جوج 6.2 في جوج شحال هي القيمة ديالها؟ هي 12.4 زائد 12.4. شوفوا واش كاينه الجي. كاين درنا 6.2 كاينه الجي يعني هنايا في الجي. واخيرا شنو عندنا؟ 6.2 في 0.04 وعندنا في الجي هي الجي او كاري، جي او كاري موانزة 6.2 في 0.04 6.2 في 0.04 راه هي 0.24 0.248. المقام شنو قلنا؟
ا ناقص ب عامل ا زائد ب هي ا او كاري، يعني جوج او كاري زائد 0.04 او كاري، 0.04 او كاري. اذا بالنسبه للبسط غنحسبو زد ا بي، ولا نحسبو دابا المقام هو الاول باش نفرقو البسط. المقام شنو هو؟ جوج او كاري زائد 0.04 او كاري، شحال هي؟ هي 4.0400. نحسبها 4. بالنسبه لهنا اللي فيهم الجي نضعهم هنا، يعني اللي فيهم الجي يعني هنايا بلس الجي، واللي ما فيهمش الجي نضعهم هنا. هذا هو الشكل الجبري، يعني ا زائد اي بي زائد جي بي. هنا راه نكتب الجي باش ما تغلطنيناش مع الكورون. اذا بالنسبه ل 27.96 ناقص 0.248 هي 27.71. وبالنسبه اللي فيهم الجي يعني 0.55 زائد 12.4 شحال هي؟ هي 12.95. صافي. هنا بالفاصله رنا نحسبو مباشره زد ا بي شنو كتساوي لنا. نحسبو هاد هي اصلا بالفاصله 27.71 مقسومه على 4 هي 6.92 زائد هاد 12.95 على 4 راه هي 3.23 جي. اذا هذا هو زد ا. صافي حنايا كتبنا على الشكل الجبري باش من بعد في الخدمه يولي عندنا داكشي ساهل. يطلب منا زد ا بي الا طلب منا نخدمو به. شوفوا دابا السؤال الموالي اللي هو السؤال سي. قال كالكيلي لو كورون اي كومبلكس. قال لك موديل كومبلكس دو اي دو تي، يعني هو الموديل كومبلكس ديال اي دو تي اللي هو الكورون هاد اللي كاين هنا. عفوا هنا الكورون اللي دايز هنا. اذا من حسبنا زد ا بي صافي اللي ما بين ا و بي هي حسبناها. كيفاش ولا لنا السيركل؟ لاحظ معايا كان عندي هنا واحد المولد ياك، باش هنا السي. هذا بالنسبه للسي. كان عندي هنا واحد المولد بلس موان ياك. هنا كان عندي النقطه ا، وبالنسبه لهنا عندي النقطه بي. انا حسبت الزد ا بي هاي، يعني ما بين ا و بي ولات هاد الزد ا بي هي اللي ولات. صافي حيت هنايا هادي راه بدلناها بالزد ا بي، يعني ما بين ا و بي ولات كاينه غير زد ا بي. زد ا بي واللي هي لقينا ليكسبرسيون ديالها. بالنسبه لهنا راه عندنا واحد طونسيون سينوسيداد اللي هو 48 كوسينوس 314 دي. ها 48 هنايا بلس الفوق يعني راه طالع 48 كوسينوس 314 دي. صافي مزيان. وبالنسبه للكورون لاحظ معايا بالنسبه للكورون اي، كورون اي هو هذا، يعني هو اللي قبل هو هذا هو اي دو تي. صافي مزيان. هو طلب مني الكومبلكس. حنا اصلا واخا كان قال لي مباشره جبد لي اي دو تي حيت هو حتى من بعد غيقول لي جبد لي اي دو تي. كان قال لي جبد لي اي دو تي ما نمشيش مباشره نجبدو، غنجبد بالموديل كومبلكس. صافي. الا جيت قلت لك هاد زد ا بي شوف معايا متوازيين، يعني فيهم نفس الطونسيون، يعني حتى هذا راه هو نفسو اللي كاين هنا ياك. والكورون هو اي بحسب قانون اون. شنو هي هاد اي؟ هادي اي كومبلكس شنو كتساوي ليا حسب قانون اون؟ هي زد ا بي مضروبه في اش؟ في اي كومبلكس. غنخدمو بالكومبلكس حنا. ومي غنبغيو اي شنو غتكون؟ هي الغيال ديال هاد اي كومبلكس. اذا حنايا حسب قانون اون اي كومبلكس كتساوي لنا زد ا بي في اي كومبلكس. اذا نجيب ورقه جديده ونبداو. اذا هنايا قلنا باللي اي كومبلكس هذا بالنسبه لاس سي. اي كومبلكس كتساوي ليا هي، حيت هنايا التوتر اللي دايز في الزد ابي راه هو نفسه اللي كاين هنا، راه متوازن مع المولد، والتيار راه هو اي كومبلكس. كتساوي لنا اي كومبلكس فاش في الزد ابي. قانون اون. الا بغينا اي كومبلكس شكون ليا؟ هي اي كومبلكس علاش؟ على الزد ابي. وما تنساش بلي الزد ابي راه عدد عقدي. حنا دابا شنو مطلوب منا؟ اللي كنجبدو حنا دائما. انا عندي اي دو تي ياك. في التمرين شنو عطاني؟ التمرين عطاني اي دو تي اللي هو هذا.
اللي هو 48 كوسينوس 314. عطاني في التمرين اي دو تي اللي هو 48 ياك كوسينوس 314 تي. هادشي اللي عطاني في التمرين. انا بغيت اي كومبلكس، راه دوينا عليها في الكورس. شنو هي اي كومبلكس؟ هذاك تخليه كيما هو العدد اللي هو 48، وهنا ليكسبونونسيال ديال جي في هاد الزاويه اللي كاينه هنا. حنا عندنا اصلا عين 314 نحطها كيما هي. اذا هذا هو اي كومبلكس. وبالنسبه للزد ا بي تا هو نحطو حدايا. ها الزد ا بي خرجنا عاد دابا اللي هو 6.92 زد ا بي. واخا مازال خصني نكتبو على لا فورم جيومتريك، هو 6.92 زائد 3.23 جي. هذا هو الزد ا بي، ولكن مازال خصني نكتبو على لا فورم اكسبونونسيال. صافي خصني نكتبو على الفورم اكسبونونسيال، ماشي شي حاجه صعيبه بالنسبه لا فورم اكسبونونسيال. نكتبوه دابا. شوفي هادشي واش مازال كيتسجل لكم. صافي مزيان. اذا نجيو نشوفو دابا كيفاش غنجبدو هاد اي كومبلكس. انا ملي نجي نجبد اي كومبلكس هذا مكتوب على لا فورم اكسبونونسيال، ولكن زد ا بي ما مكتوبش. اذا خصني نكتبو. باش نكتبو شنو هو زد ا بي، راه هو المنظم ديال زد ا بي. صافي الموديل في الاكسبونونسيال ديال جي الفا. خصني نجبد الفا وخصني نجبد الموديل زد ا بي. رانا نجبدو الموديل زد ا بي. شنو هو الموديل ديال نومبر كومبلكس؟ هو الجذر ديال الحقيقي أس 2 يعني 6.92 أو كاري زائد التخيلي أس 2 يعني 3.23 أو كاري. إذا بالنسبة للموديل ديال زد ا بي اش كتساوي ليا؟ غنحسبو هادشي هذا بالآلة الحاسبة. يعني الموديل ديال 6.92 أس 2 زائد 3.23 أس 2. شحال هي القيمة؟ هي 7.63. إذن هذا بالنسبة للمنظم. بالنسبة للزاوية ألفا، شنو هي ألفا؟ دوينا عليها في الكور، هي طونجون موان زد. دابا الكور خدمتو هادي شحال مازال عاقل عليه، انت خصك تبقى عاقل عليه. والله الا ما رجعتش ليها. خدمت معاكم دابا خدمت جوج التمارين بالنسبة لهاد الكورون التيرناتيف سينوسيدال، جوج ديال ليكزام. صافي غنحطهم لكم. إذا بالنسبة لهنايا إلا بغيت الموديل شنو هو الطونجون، حيت هادشي كيخدم على المات بزاف. هو الطونجون موان زان ديال بي على ا. بالنسبة لبي هو اللي كيكون مضروب في الجي، يعني هو 3.23 على ا، يعني اللي ما فيهش الجي، يعني 6.92. هنا حاول تخدم بالدوغري. صافي حيت انت خصك القيمه بالدوغري ماشي بالراديان. اذا هنا طونجون موان زان ديالاش باش القيمه تخرج لك بحال البروف اللي كيخدم معاك 3.23 على 6.92 اللي هي 25.02. انا بالتقريب غنقول بلي هي 25 حيت فاصله زيرو كدا. صافي غنقول هي 25 درجه تقريبا، غنخدم بها هكا. صافي مزيان. اذا دابا شنو ولات الزد ا بي؟ لاحظ معايا الزد ا بي من هنا. شنو هي الزد ا بي؟ قلنا هي المنظم زد ا بي، هو حسبناه 7.63. فاش في ليكسبونونسيال ديال جي الفا، شنو هي الفا؟ هي 25 درجه. اذا هذه بالنسبه للزد ا بي. صافي اذا هذه بالنسبه للزد ا بي. اذا دابا جبدنا الزد ا بي على لا فورم اكسبونونسيال، وعندنا اي على لا فورم اكسبونونسيال. اذا بغينا اي كومبلكس. شنو هي؟ هي اي كومبلكس. شنو هي اي كومبلكس؟ هي 48 في الاكسبونونسيال ديال جي 314 تي على ايش؟ على الزد ا بي اللي هي شنو؟ 7.63 اكسبونونسيال ديال جي 25. اذا بالنسبه لاي كومبلكس شنو كتساوي لينا؟ نحسبها 48 على 7.63. نشوفوا القيمه العدديه 48 على 7.63 كتعطينا 6.29. فاش في ليكسبونونسيال ديال جي هنا 314 تبقى كما هي حيت كاينه في البسط 314 طي. هنا عندي لك في التحت ليكسبونونسيال جي 25 درجه. هاد 25 درجه طلع الفوق بالموا ناقص 25 درجه. اذا ها حنا لقينا ليكسبرسيون ديالاش ديال اي كومبلكس. نعاود نكتبها هنايا مزيانه حيت هو طالبه مني في هاد السؤال سي. شنو هي؟
هي 6.29. ليكسبونونسيال ديال جي عامل 314 تي ناقص 25 درجة. هادي هي ليكسبرسيون ديال اي دو تي اي كومبلكس. شوفوا دابا بقية الأسئلة شنو طلب مني. باقي ليا الدي قالك اون دودويغ ليكسبرسيون دو كورون اي دو تي. عجبت ليكسبرسيون ديال هاد الكورون اي دو تي اللي هو واحد الكورون التيرناتيف سينوسيدال. من عجبدو من ليكسبرسيون ديال اي كومبلكس. دوينا عليها حتى هي في الكور. هادشي كامل دوينا عليه في الكور وشنا فيه تمارين بزاف. يعني اللي شايف هادشي هدايا بالضبط معانا ضابط شغلو. اذا بالنسبه لهنا انطلاقا من اي دو تي نجيب شي ورقه جديده. اذا سي ولا دي اخر سؤال قال لنا ليكسبرسيون ديال اي دو تي. بغينا ليكسبرسيون ديال اي دو تي. اي دو تي شنو هو؟ قلت لكم في الكور ما هو الا الغيال ديال اي كومبلكس. وشنو هو الغيال ديال اي كومبلكس؟ يعني اي دو تي شنو هو اي كومبلكس؟ شنو هو الغيال ديالو؟ هو هاد 6.29. الكوسينوس ديال هاد الزاويه هاد اللي هي 314 تي ناقص 25 درجه. اذا هذا بالنسبه للكورون اي دو تي. بهاد البساطه كتجبدو هو 6.29 كوسينوس ديال 314 تي ناقص 25 درجه. اوكي كنكونوا سالينا هاد التمرين هذا. نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله مع تمرين اخر بالنسبه للسيركوي الكتريك من شي اكزامان عاوتاني.